السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيتكم بفيديو جديد. كنتمنى متبخلوش عليا بلا لايك ديالكم وبلي كومونتير زوين، وشكرا بزاف على دعمكم ليا البنات. انا اليوم جبت لكم حليوات يعني عاديين، دوز اتاي بلا طابع، وكيجيو هشاش وكيذوبوا في الفم، كيجيو زوينين، كيبغيهم الصغير والكبير. كنتمنى تجربوهم، ما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم زوينين اللي كتفرحوني بها. هذا فضلا منكم وليس امرا. شكرا بزاف. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. على بركه الله البنات، فغنحتاجو في الحلوه ديالنا اليوم 4 ديال البيضات كيف كتشوفوا. عندي كاس ديال الزيت بقياس العنبه، كاس ديال السنيده، عندي 250 غرام ديال الزبده للدا، ولا يعني ممكن ديروا الماركه اللي بغيتو. عندي قبيصه ديال الملحه، عندي خماره وحده بيكين باودر، وعندي كيس من الفاني، عندي قشره ديال الحامضه اللي حكيتها في حكاكه رقيقه، وعندي الدقيق حسب الخليط يعني حتى تجمع العجينه ديالنا. بسم الله على بركه الله البنات. غادي نديرو الزبده هي الاولى، الزبده تكون بحراره المطبخ. غادي نزيدو عليها هذاك الكاس ديال السنيده، وغادي نبقاو نخدمو الزبده مع السنيده كيف كتشوفوا، يعني كما موالفين كنخدمو الحلوه ديالنا. كنبقاو كندخلو الزبده في السنيده بهاد الطريقه حتى ما كتبقاش تبان السنيده، كتدخل في الزبده ديالنا. البنات بعد ما دخلنا الزبده ديالنا السنيده او السنيده الزبده كيف كتشوفوا، فغادي نزيدو البيض. هادوك 4 البيضات فقط كانت معاكم. وغادي نحاولوا ندخلهم حتى هما الزبده والسنيده كيف كتشوفوا. غادي نزيدو داك الكاس ديال الزيت، وغادي نخدموه مزيان. البنات بعد ما خدمنا السنيده والزبده، زدنا البيض والزيت حتى هما خدمناهم مع بعض. غادي نزيد ديك قبيصه الملحه، وغادي نزيد القشره ديال الحامضه. هاد القشره ديال الحامضه البنات كتعطي الحلوه ديالنا واحد النكهه اللي رائعه. كنديرو داك الكيس من الفانيلا، من بعد البنات غادي نزيدو هذاك الكيس ديال الخميره الحلويات بيكين باودر، وغادي نبداو نضيفو لنا الدقيق يعني حتى يندمج الخليط، تجمع العجينه ديالنا. كنبقاو نجمعو البنات بالدقيق حتى كتجمع العجينه ديالنا. الدقيق كيف قلت لكم حسب الخليط، يعني حتى غتشوفوا العجينه تجمعات ولا عجينه عاديه. ممكن تقريبا تاخذ معكم كيلو الا ربع ديال الدقيق.
وغادي نستمر بهذه الطريقه. انا كنزيد الدقيق تتجمع العجينه ديالنا. وهنا البنات كيف كتشوفوا بعد ما بقيت كنزيد الدقيق تدريجيا الحلوه ديالنا. كيف كتشوفوا ما كندلكوهاش، فقط غير كنجمعوها بالدقيق. كيف كتشوفوا البنات كنحصلوا على هذا القوام، يعني عجينه ما قاصحاش بزاف وفي نفس الوقت ما متلوقاش. فهنا انا غادي ناخذ واحد الكميه من العجينه ديالنا وغادي نلونها ببودره الكاكاو المر. ماشي كميه كبيره، فقط كميه غير صغيره. كيف كتشوفوا فانا هنا درت تقريبا معلقه كبيره ديال بودره الكاكاو وغادي ندخلو في العجينه ديالنا. كما كتشوفوا بعد ما بدينا كندخلو بودره الكاكاو المر في العجينه ديالنا، فغادي نزيد واحد المعلقه صغيره تقريبا ديال القهوه. كيف كتشوفوا غادي تجي هاد الحلوه البنات بالمذاق ديال القهوه، كتجي فيها واحد النكهه رائعه. فانا هنا ضفت قهوه عاديه، اللي ما متوفرش عندها ممكن تضيف قهوه سريعه الذوبان، ولكن تحاول يعني تسحقها شويه او تورك عليها غير بيدات تضغط عليها باش ما كيبقاوش حبيبات غلاط. فهنا البنات كيف كتشوفوا انا كندخل بودره الكاكاو في العجينه ديالنا باش كتلون كامله، ما كتجيناش جهه بيضاء وجهه فيها بودره الكاكاو. هنا البنات غادي نبداو بالعجينه ديالنا اللي لوناها ببودره الكاكاو. غادي نبداو ناخذ كويرات عاديين كورون في يدينا بهذا الشكل. غادي نوضعوها البنات في السنيده والكوك. انا هنا مخلطه السنيده والكوك كيف كتشوفوا. غادي نوضعو فيه الحلوه ديالنا بهذه الطريقه. غادي نهزها عندي نشدها بيديا، غادي نوضع بصبعي الصغيور تقريبا في الوسط غير صغيره، وغادي ندير شريطات بالموس بهذه الطريقه غير عشوائيين البنات. كتجي ساهله ودغيا البنات كنوجدوها وكنستمروا بنفس الطريقه، يعني نفس الحجم اللي خدينا الكره الاولى نبقاو نمشيو على نفس الحجم كنكوروها بيدينا. كيف كتشوفوا كنديروها في السنيده والكوك كيف قلت لكم. كنحاولوا نضغطوا عليها في السنيده والكوك غير بشويه، وكنديروا تقريبا بالصبيع ديالنا الصغيور. وكنديروا ليها شريطات بالموس بهذه الطريقه. كيف كتشوفوا كنشرطوها بالموس وكنحطوها. كيجي الشكل ديالها رائع وكتجي زوينه حتى في المذاق. وغادي نستمروا البنات بنفس الطريقه حتى نكملوا الكميه ديالنا. نديرو تقريبا هاد البنات هاد التقريبه اللي كنديرو بالاصبع ديالنا بحال هي اللي كتحدد لينا الضريبات ديال الموس. كيف كتشوفوا كيجي هاد الشكل ديال هذا هو الشكل ديالها، فكتجي رائعه البنات. كنتمنى تجربوها. وغادي نستمروا البنات بنفس الطريقه حتى نكملوا الكميه اللي عندنا. هنا البنات بعد ما كملنا العجينه ديالنا اللي لونا ببودره الكاكاو، هنا البنات غادي نبداو في الكميه ديال العجينه اللي بقات عندنا. فغادي نديرو منها 3 ديال الاشكال حتى هي بدون طابع كيف قلت لكم. هنا البنات غادي نكورو يعني كويره عاديه، وغادي نديرو الوجه ديالها في السنيده. كيف كتشوفوا فانا غادي ندير معكم 2 ديال الحبات باش تشوفوا مزيان.
غادي نديرو الوجه ديال الحلوه ديالنا في السنيده. غادي ناخدو البنات غلاقه ديال العكر، اي عكر المهم تكون دايره. انا بغيت ندير هاد العكر غيكون متوفر عند جميع السيدات. فغادي تاخدي عندك الحلوه وغادي ديري هكذا الغلاقه ديال العكر في السنيده باش ما كتلصقش ليك في الحلوه. كديري بحال هكا الوسط وكتبقاي غاده بنفس الطريقه في الجناب كيف كتشوفي، وكنحطوها عادي. كنستمروا بنفس الطريقه. الا بغيتي ديري يعني الرشمه الاولى الوسط، ما بغيتيش ديري فكتبداي من الجناب بهذه الطريقه. كتبداي من الجناب وكيبقى الوسط ديالك. ممكن تزينيه بشي حاجه، ممكن حتى تسالي وتوضعي واحد الوسط حتى هي كيجي الشكل ديالها زوين، يعني اللي بغيتو. فانا شاركتهم معاكم بجوج. هاد الحلوه حتى هي البنات كتجي رائعه كيف كتشوفوا. انا غادي ندير الوسط هو الاول وكتبعي الجوانب. بغيتي تعاودي يعني بانوا لك هاد جوج دوارات بحال هكا، غادي ديري وسط منهم فكيجي الشكل ديالها رائع. المهم يعني انتي بدعي بالطريقه اللي عجباتك. ممكن تلقاي طرق اخرين اللي ما لقيتهمش انا بهاد الغلاقه، فكتجي رائعه البنات كيف كتشوفوا. كنديروا الوجه ديالها في السنيده هكوك وكنمشيو بهاد الطريقه كيف شفتوا. فكتجي رائعه البنات وكتستحق التجربه، والمذاق كيجي هائل في هذيك النكهه ديال الحامض. وغادي نستمر بنفس الطريقه. فانا غادي نخرج منها هاد العجينه 4 ديال الاشكال كيف شفتوا. الشكل الاول هو اللي درت ببودره الكاكاو، والشكل الثاني هو هذا. دابا البنات غادي نشارك معكم واحد الحلوه اللي كنديروها حتى هي بالموس، كتجي رائعه حتى هي البنات. كنتمنى تجربوها. غادي نقرصوا، غادي يعني نكوروا الكويره ديالنا ديال الحلوه عادي. من بعد غنحاولوا نطولوها بهذا الشكل. كنضغطوا عليها بالاصبع ديالنا كيف كتشوفوا. كنضغطوا عليها عادي. كنحاولوا نجمعوها من الفوق وكنضربوها بالموس بهذه الطريقه كيف كتشوفوا. فاش كطيب البنات فهذا الراس الفوقاني كنديروه في الشكلاط، كتجي حتى هي رائعه كتستحق التجربه وسهله. يعني ما كتاخذش معكم وقت طويل او ما فيهاش تعب. كنديروها بهذه الطريقه كويره عاديه. كنضغطوا عليها الاصبع ديالنا بهذه الطريقه وغادي نضربو بالموس. فكتجي البنات رائعه وحتى هي كتستحق التجربه. كنتمنى تجربوهم. ما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم وبلي كومونتير زوينه اللي كتفرحني. كتضغطوا يعني بصبعكم عادي. كتحاولي تقاديها تجمعيها من الجناب. كتخدميها بهذه الطريقه بالموس. فكتجي حتى هي البنات رائعه. كنتمنى تعجبكم وما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم كيف قلت لكم. شكرا بزاف على دعمكم ليا. بهذه الطريقه كنضغطوا عليها وكنضربوا بالموس كيف كتشوفوا.
الشكل النهائي ديال الحلوى ديالنا. والشكل الرابع البنات كيف كتشوفوا هنا جوج ديال الاشكال، والشكل هو اللي حطيت في الشكل الثالث هو اللي حطيت في الفرن اللي درنا ليه بودره الكاكاو ونكهه القهوه. في الشكل الرابع البنات هو هذا. غادي ندير كويره عاديه، يعني غادي نكور العجينه ديالي عادي وغادي نضغط عليها بصبعي وغنحطها حتى هي البنات كتجي رائعه. يعني عادي كنضغط بالاصبع ديالي. كنتمنى تجربوهم، ما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم. فهنا البنات ملي نخشيو الحلوى ديالنا ندخلوها للفران، نردو البال ملي كيبدا يدخلها الطياب، فممكن هاد التقيبه اللي درنا بصبعنا كتطلع بحال كتبغي تسد، فنعاودو نضغطو غير بشويه باش كتعاود التقيبه ديالنا تبقى يعني محلوله ما كتسدش. بهاد الطريقه كتشوفوا فكتجي رائعه. ممكن تحطوها يعني في اللاطه ديالكم وعاد تضغطوا عليها بالاصبع ديالكم. هنا البنات بعد ما غتخرج لنا من الفران غادي نزوقوا الوجه ديالها بالكوك والكونفيتور اللي غادي نسموه بنكهه الفريز، فكتجي زوينه والمنظر رائع. كنتمنى البنات تجربوها وما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم. وغادي نستمر بنفس الطريقه، يعني بهذه والطريقه الاولى ديال الغلاقه العكر هذه، والطريقه الثانيه ديال الموس، حتى غادي نكمل الكميه اللي عندي ديال العجينه. هنا البنات بعد ما طابت الحليوات ديالنا كيف كتشوفوا زيناهم، هذا هو الشكل النهائي ديالهم. فهذه ضربناها بالموس كيف كتشوفوا. انا درت روايز ديالها في الشوكولات وزينته بهاد الحبيبات. ممكن يعني لكم الاختيار، ممكن ديروا الراس ديالها غير في الكونفيتور وتزينوه بالكوك او بكاوكاو بالزنجلان، يعني اللي بغيتو. وممكن ديروا ليه الفيرميسيل حتى هي. وهذا الشكل البنات حتى هو كيف كتشوفوا اللي درناه بودره الكاكاو ونكهه القهوه، حتى هو كيجي زوين البنات كيف كتشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. فكتجي زوينه البنات الحلوه ديالنا ديال اليوم. وهذا درت الكونفيتور عادي ودرت فيه النكهه ديال الفريز كيف كتشوفوا. درت الكونفيتور ودرت فيه النكهه ديال الفريز، حلوه عاديه البنات ديال دوازاتاي. وهاد الغريبه كتشوفوا كيفاش جات حتى هي اللي درناها بالغلاقه ديال العكر. فالشكل ديالها هنا ما كيبانش مزيان، انا زينتها بالحبيبات كيف كتشوفوا. حتى هي جات زوينه البنات دوازاتاي كيف قلت لكم. فجات زوينه البنات الحلوه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تجربوها وما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم. وشكرا بزاف على دعمكم ليا وتشبعكم ليا. واللي مازال ما تابوناش في القناه تابونوا وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. غيكون سهل اليوم الفيديو ديالنا ان شاء الله. الى الفيديو القادم، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالف خير يا رب. شكرا بزاف على تتبعكم للفيديو. مع السلامه.